أمام هذا الصمت الرهيب الذي تواجهنا به السلطات المحلية لا يسعنا إلا لا يزيدنا إلا صمودا وتشبتا بحقنا. نحن سنستمر في احتجاجنا ولن يهدأ لنا بال إلا باسترجاع حقوقنا المهضومة. اليوم نحن بصدد تنظيم مسيرة وسط المدينة احتجاجا على الصمت الرهيب الذي صمت القبور الذي تواجهنا به السلطات المحلية. السلام عليكم، انا بنت ودايه قيشيه بقيشي، انا ما شديت لا في التعويض لا في الديك لا يخليك. انا قلتها غير مع خويا، قلتها غير مع خويا، غنشتري مع خويا وعندي بنتي، ولا اله الا محمد رسول الله. ما تنطلب حتى شي حاجه، تنطلب عاش الملك وتنطلب حقي، ما تنطلب حتى شي حاجه، تنطلب حقي وعاش الملك. عاش الملك، انا مظلومه وباغا غير حقي، باغا غير حقي. انا وبنتي عندي وليداتي جالسه غير مع خويا، انا وديه على بويا وجدي قيشيه بنت ولاد جرار، وما شديت حتى شي حاجه، وتنطلب دابا غير بحقي، ما طلبت حتى شي حاجه، كنا طالبين حقنا.